عليكم، مرحبا بكم مجددا معنا. اذا في هذا ليكزيرسيس هذا غنشوفوا ليكزيرسيس 2 اللي هو ليكزيرسيس 56 باج 58 من الدرس من الكتاب الدراسي ديال المفيد دوزيام باك سيونس مات. اذا هاد ليميت هادو سبقينا خدمنا واحد ليميت منهم. هذا ليميت الاولى سبقينا خدمناها في ليكزيرسيس 1 في لاسيري الثانيه ديال سيونس مات ديال العلوم الرياضيه. اذا لا بروميير ليميت كنا خدمناها، دوزو ميتنون لا دوزيام ليميت. دونك لا دوزيام ليميت كيفاش غادي نديرو نحسبوها؟ قلنا مسبقا اول حاجه كنعوضو. دونك قلنا ليميت اذا عوضنا شنو غادي نلقاو؟ غادي نلقاو 0 على 0. دونك هنا عندي لا طونجونت ديال x au carré plus 4x على x. دونك إلا عوضنا هنا غادي نلقاو 0 بلس 0 هي 0 على 0، لا طونجونت 0 هي 0 على 0. وقلنا في كان قبل فاش نعوضو كتلقاو لا طونجونت 0 على 0 كنديرو هاد العملية هادي. شرحنا هاد لي زاستيوس اللي ما فهمش هادي دوز الفيديو اللي قبل شرحنا هاد لاستيوس. الوغ شنو تنديرو كنقسمو على داكشي اللي داخل هاد الطونجونت ونضربوه في داكشي اللي داخل الطونجونت، كنقسمو على هادشي هذا. إذا x au carré plus 4x فوا هاد x هي كترجع على الكسر الثاني x، وهادشي اللي قسمنا عليه هنا غنضربو فيه الجهة الأخرى x au carré plus 4x. من بعد شنو غادي نديرو؟ هادي نورمالمون هي واحد غنديرها بشونجمون فاريابل. لما كيكون عندنا طونجونت 0 على 0 نفس الشيء اللي داخل الطونجونت هو داكشي المقام، متيهمناش شنو كاين هنا، كاين فقط هنا إذا كتكون هي واحد. نعاودو نكتبو هادي هنا راه مازال عندي فورم انديتيرميني، ولكن هاد بوين ولا بوينون تعرف كيفاش ندير نتعامل معاها. إذا هنا يكفي الصراحة يكفي نعملو بإكس الفوق غيبقى لي إكس زائد 4 على إكس، وبالتالي هنا كنختزلو إكس مع إكس كتبقى عندي ليميت في 0 ديال لا طونجونت دو إكس لا طونجونت ديال إكس أو كاري بلس 4 إكس، وفي المقام عندي إكس أو كاري بلس 4 إكس فوا إكس بلس 4. دابا فقط التعويض. هادي لا عوضتي قلنا واحد، هادي القاعدة ديالها واحد، وهادي 0 زائد 4 هي 4. دونك لا ليميت تساوي 4. نكتبو لا جوستيفيكاسيون هنا كار ضروري من هاد لا جوستيفيكاسيون كار ليميت 0 ديال هادشي لا طونجونت ديال إكس أو كاري بلس 4 إكس سور إكس أو كاري بلس 4 إكس تتساوي هي الليميت ديال لا طونجونت ديال إكس على إكس في إكس طونفيغ 0 تتساوي 1. إذا بحال درنا شونجمون فايل هادشي كامل داخل الطونجونت بوزينا هي كونتكس. أي حاجة أخرى ليميت هادشي ليميت ديال إكس بلس 4 تتساوي 4 لوسكو إكس طونفيغ 0. فوالا لا دوزيام ليميت. إذا كنظن هاد الفكرة هادي كنت شرحتها في الفيديو اللي قبل، يعني مين فاش تلقاو 0 على 0 كنفكرو نضربوه نقسمو على داكشي اللي داخل الطونجونت ونضربو فيه مزيان. مانتنون لا تخوازيام ليميت. لا تخوازيام ليميت دونك فاش نلقاو دابا لا تخوازيام ليميت شنو عندنا؟ La troisième limite, elle a la limite valeur absolue tend vers valeur absolue de x tend vers plus infini ديال la tangente ديال x à la puissance 4 moins x شحال تساوي لنا؟ هنا بعدا فاش تعطينا الفالور absolue شنو كنديرو؟ فاش تعطينا الفالور absolue غالبا كيكونوا ليميت متساويين. شنو بعدا كنقصدو الفالور absolue tend vers plus infini؟ هادي راه نورمالمون فيها دو ليميت، يعني بحال قالوا لنا نحسبو جوج ديال لي ليميت، بحال حسب لا ليميت x طونفيغ بلس انفيني ديال هادشي والليميت x طونفيغ موان انفيني، يعني فيها جوج ديال لي ليميت جمعهم لكم في ليميت وحده. وقتاش كيجمعوا هاد جوج ليميت في ليميت وحده؟ فاش يكونوا غالبا هادشي تقريبا غالبا الا في بعض التمارين كتلقى بعض الاسئله غالبا فاش يكونوا لي دو بحال يعني سوا ليميت بلس انفيني سوا موان انفيني كتلقى نفس الشيء. هنا ايغال دونك شحال هادشي اللي داخل كيعطينا بلس انفيني، لا طونجون ديال بلس انفيني معروفه دونك غادي نبقى معاكم عليها قاعده معروفه عندنا وكنقلبوهم قلنا بالعكس يعني. دونك لا طونجونت ليميت لا طونجونت ديال اكس بلس انفيني اكس طونفيغ بلس انفيني كتساوي دائما هي بي سور 2 وليميت موان انفيني كتساوي موان بي سور 2. دابا حنا احتاجنا هادي ليميت بلس انفيني تساوي بي سور 2.
Alors, هادشي كامل غيكون عندنا هو بي سور 2 car limite ديال الفالوراسيون ديال x tend vers plus infini ديال x او لا بويسونس 4 موان x هادي تساوي ليميت الفالوراسيون x tend vers plus infini ديال x او لا بويسونس 4 وهادي سوا موان انفيني سوا بلوس انفيني لو ريزولتا توجور نو دون بلوس انفيني. دونك فوالا دونك هذا ليميت سهل. لا ليميت اللي نبان لا ليميت اللي نبان شنو عندنا؟ الوغ لا ليميت اللي نبان عندنا ليميت موان انفيني كاتريام ليميت عندنا ليميت في موان انفيني ديال كاتريام ليميت في موان انفيني limite fois l'infini ديال x au carré plus 1 facteur l'arc tangent ديال 1 sur x. l'arc tangent ديال 1 sur x. دونك شحال تساوي هذا ليميت؟ إلا عوضتي لداخل غتلقى 1 sur moins l'infini هي 0 l'arc tangent 0 هي 0 وهنا تلقى بلس انفيني فورم انديتيرميني. فورم انديتيرميني لهاد النوع هذا كنا شرحناه قلنا سابقا فاش يكون عندك l'arc tangent 0 في الانفيني تتقسم نفس الشيء تقسم على l'arc tangent تقسم على هادشي اللي داخل l'arc tangent. إذا هنا غادي نديرو إيكال ليميت موان انفيني ديال x au carré plus 1 فوا l'arc tangent ديال 1 sur x ونقسمو على 1 sur x. داكشي اللي داخل l'arc tangent نفسه. إلا قسمنا على 1 sur x غنضربو في 1 sur x. قسمنا درنا في هاد الكسر هذا ونضربو في 1 sur x. إيكال ليميت موان انفيني دونك هنا غادي نجيب هذه الاولى بوحدها لاك طونجونت ديال 1 sur x مقسوم على 1 sur x فوا x au carré plus 1 sur x. alors la limite ديال هذه هي 1 la limite ديال هذه كناخذ بلو غران دوغري دونك الا خدينا بلو غران دوغري هو x au carré على x هي x هي موان انفيني. موان انفيني غتخرج لك هنا ومن بعد غنضربها في واحد هذه هي واحد حيت هي كتطبق على طونجونت 0 على 0 ونفس الشيء هنا. إذا واحد فوا الانفيني هي نقدرو نديرو بحال هكا يستحسن نكتبو النتيجة ديريكتومون هادي غير درتها باش تفهموها ونكتبو كار دونك نكتبو هاد لا جوستيفيكاسيون هادي كار ليميت في موان انفيني ديال لاك طونجونت ديال 1 sur x وهنا 1 sur x كيما درنا سابقا خدمنا هادي سابقا هي ليميت موان انفيني لاك طونجونت هي ليميت باغ زيرو هذه اكس طونفير انا ندير اكس غير باش نفرقو بيناتهم اكس طونفير موان لانفيني هنا غتولي اكس كبيره طونفير زيرو هذا ليميت هذه بحال هاد 1 سور اكس بوزيتيف هي اكس كبيره الا بوزيتيف 1 سور اكس هي اكس كبيره الا كان اكس طونفير موان لانفيني 1 سور اكس غادي يكون هو واحد لا موان لانفيني هي زيرو هاك طونجونت ديال اكس كبيره على اكس كبيره وهذه في القاعده عاطيني كتساوي 1 وبطبيعه الحال بيناها سابقا تساوي 1 إذا إي ونزيد تنجوستيفي حتى هادي إي ليميت موان لانفيني ديال إكس أو كاري بلس 1 على إكس تساوي ليميت موان لانفيني ديال إكس أو كاري سور إكس تساوي ليميت ديال إكس موان لانفيني تساوي موان لانفيني. فوالا لا جوستيفيكاسيون ديال هذا ليميت. Maintenant, on passe à la dernière limite. Je pense نتمنى يكون هادشي سي كلير. إلا ما كانش شي حاجة واضحة أولا بغيتو نشرح شي حاجة دائما نبقاو طلبوها مني في الكومونتير وبطبيعة الحال غادي نديرها إن شاء الله إلا استطعت. إذا غادي نجاوبكم على أسئلتكم إلا استطعت. ندوزو للمثال الخمسة. دونك لا ليميت 5 على ليميت بلس انفيني لا إكس فاكتور لا طونجونت ديال إكس moins p sur 2 fois x. Alors là où la tangente ديال plus infini هي p sur 2. Donc elle est tangente elle est x tangente plus infini elle est p sur 2. p sur 2 هادشي كامل نضرب في plus infini وهنا p sur 2 نضرب plus infini هي plus infini. Donc forme indéterminée حيت هادي l'infini هادي plus infini وهادي plus infini بيناتهم موان. كاين اللي غيدير واحد الخطا غادي يعوض هذاك طونجون بي سور 2 وغادي يخلي اكس ما يعوضهاش وغتجي بي سور 2 فوا اكس موان بي سور 2 فوا اكس دونك بي سور 2 فوا اكس موان بي سور 2 فوا اكس هي زيرو. جواب خطا لان لا ليميت خصك تعوض كلشي
اذا هذا جواب خطا. شنو خصنا ندير في هذه الحاله؟ نعملو باكس. دونك غالبا هو تيعطينا هاد الليميت معمله. دونك كاين اللي اصلا ما تيفكرش ينشر، دونك ما تيطيحش في المشكل. المهم هما تيعطيونا الليميت ديالها بحال هكا، يعني اكس اوفر بلس انفيني ديال اكس فاكتور اتش. هنا الا عاوتاني في شيء مازال فهم انديتيرميني، مازال هكا بي سور 2 حيت بلس لا طونجون بلس انفيني بي سور 2، دونك بي سور 2 هي 0 في لانفيني هي فورم انديتيرميني. الوغ شنو نديرو في هاد الحاله هادي؟ هاد لا ليميت تقريبا ايزي تبقى عينيها. فاش تلقى غادي نزيدها في لاسيس 1، فاش تلقى لانفيني توجور هاد لا ليميت تلقى عقليه. فاش كنلقى بحال هكا ليميت ديال واحد بي دو اكس، وهنا لا طونجونت د واحد كي دو اكس موان بي سور 2. لا طونجونت واحد كي دو اكس كيما كانت، هادي اكس زيرو ليميت كيما كانت. دونك الا كانت هادي لانفيني وهادي لانفيني، يعني غطينا فورم انديتيرميني، غطينا في الاخر غطينا هادي لانفيني وهادشي كامل غادي يولي هادشي كامل هادي لانفيني وهادشي كامل كاين زيرو، دونك فورم انديتيرميني. في هذه الحاله هذه كنفكروا في هادشي هذا، كنفكروا في هاد العلاقات هذه، كنفكروا في هاد العلاقات هادو جوج. لا طونجونت ديال اكس بلس لا طونجونت ديال 1 سور اكس ديالنا اكس كبيره 1 سور اكس كيساوي بي سور 2 سي اكس بوزيتيف. اذا كنفكروا قلنا في هادشي هذا سي اكس بوزيتيف، هنا سي اكس بوزيتيف صحيح. وكنفكروا في لا طونجونت ديال اكس زائد لا طونجونت ديال 1 على اكس اللي هادشي فايدينا ديمونطرينا عليه تيساوي موان بي سور 2 يساوي ناقص بي سور 2 فاش يكون سي اكس نيجاتيف. سي اكس نيجاتيف اذا تيساوي ناقص بي لاج الا كان اكس نيجاتيف تيساوي بي لاج الا كان اكس بوزيتيف. دونك كنفكروا في هاد القاعده هادي، كنفكروا في هادشي هذا نعوضو. شنو غنعوضو هنا؟ بحال رجعتي بي سور 2 هنا ورجعتي هادشي هذا جهه اخرى. اذا هنا شنو غادي نديرو؟ دونك غادي نديرو مونطرون دابور، يعني غادي نكتبو بحال هكا. الا كنا فايت لينا استعملنا في سؤال قبل على هاد البروبريتي هادو بجوج، كنقول لكم دائما عفاكم هاد البروبريتي مطالبين ضروري نعاودو نديمونطريو عليهم الا احتاجناهم في الفرض او الا احتاجناهم في الناسيونال. غير هو في الناسيونال الا كنا نحتاجو هاد البروبريتي تيطلبها منك، كيقول لك ديمونطري عليها في الاول غالبا، يعني هذا هو الامر اللي غادي غالبا. ثانيا قليل اصلا فاش نصرفوا لا طونجونت في الناسيونال، يعني ماشي دائما، ولكن المهم خصنا نكونوا عارفينها. ولكن في الكونترول كيبقى نتا حساب الاستاذ. الا كان قال لك الاستاذ يعني تقدر تسولو، الا قال لك الاستاذ بلا ما تعاود تبينها، الا كان طلب منك الفرض مزيان، يعني طلب نفس شي سؤال قبل قال لك مونطري هذه. دونك المهم نتا هاد البروبريتي هادو هما بروبريتي كلاسيك معروفين، ولكن à refaire à chaque fois quand on est besoin. دونك ضروري يتعاودوا. اذا حنا شنو غادي نديرو لسنا حنا عندنا، اولا غادي نكتبوا الطريقه ديال مونطرون دابور كو مثلا ما تحطوش عندنا. الا كانوا عندنا غنقولوا اون سي كو، الا ما كانوش غنقولوا مونطرون دابور. دونك لاحظوا الفكره، هنا لقينا هاد فيما كتلقى هاد لا طونجون دو اكس موان بي سور 2 بلس انفيني، يعني تليفون انترميو هنا وهذا كتكتب مونطرون دابور كو لا طونجون ديال اكس بلس لا طونجون ديال 1 سور اكس شحال تساوي بي سور 2 كيل كو سوا اكس بوزيتيف. اذا علاش هنا بوزيتيف؟ لان عندنا ليميت بلس انفيني، هاد اكس هذا هادشي اللي داخل اكس راه كونفير بلس انفيني. دابا سيبوزون مثلا عندنا هادي غادي نقولو اون دونك هادشي غادي دير مونطرون دابور كو وتجي تبين هادشي هذا، وفي الاخر غادي تكتب اون لا طونجونت ديال اكس بلس لا طونجونت، يعني غتعاود تكتب هاد الريزولتا اللي بينتي بي سور 2 تيساوي. دونك غادي تخرج هادشي هذا، يعني شنو غادي دير؟ غترجع بي سور 2 هنا وهادي. دونك لا طونجونت ديال اكس ناقص بي سور 2، شوف على حسب السؤال شنو طالب منك تما، رجع بي سور 2 هنا وهادي هنا تساوي ناقص لا طونجونت ديال 1 سور اكس. دونك
هاد لا ليميت ديالنا حنا ليميت بلس انفيني، هاد لا ليميت هادي شنو غادي ترجع؟ ليميت بلس انفيني اكس فاكتور لا طونجونت ديال اكس موان بي سور 2. هاد لا ليميت شنو غادي ترجع؟ شنو غادي ترجع هاد لا ليميت؟ غادي تكون لي ايكال ليميت بلس انفيني ديال اكس و فاكتور، وهنا غتولي موان، غنعوضها بهاد الشيء هذا، هاد الشيء هذا غنعوضو موان لا طونجونت ديال 1 سور اكس. اذا مانتنون لقينا هنا لا طونجونت ديال 1 سور اكس اللي هو 0 في الانفيني. هذه القاعده معروفه، اذا غادي نخلي لا طونجونت ديال 1 سور اكس فاش كنلقى 0 في لا طونجونت كنقسم هذا الشيء اللي كاين نفسه، ولكن اكس راه كاينه هنا، على هاد اكس هادي ممكن نحولها لمقام تولي 1 سور اكس، واحد على اكس هي اكس. دونك فينالمون هادشي هذا تيساوي هذا. علاش رجعت بحال هكا؟ حيت عندي داخل 0، دونك هادي غترجع لي ليميت اكس كبيره اونفير 0 لا طونجونت موان لا طونجونت ديال اكس كبيره على اكس كبيره، وهادي تساوي موان 0. علاش؟ حيت هادي الموان عندي هنا، وعندي لا طونجونت اكس على اكس معروفه في 0 هي 1. Donc voilà, on a terminé l'exercice هذا. Merci de votre attention. وديروا تبات surtout من هاد لا ليميت هادي حيت تعاود بزاف، تعاود سوا بهاد فورم باينه سوا بشي فورم اللي شويه قريبه ليها. Donc merci de votre attention. عندكم شي سؤال خليوه في الكومونتير، غادي ان شاء الله نحاول نجاوب اي واحد.